مرحباً للجميع. أصدقائي، في الحلقة القادمة من مسلسل ريلي بيرد، سترون أن جن يستمع إلى شانم ويوكيت، وهي مقتنعة أن شانم مغرم بجيت. ومع ذلك، هذا هو سوء فهم كبير للحياة، ونتيجة لذلك تنفصل الثقة بين بعضهما البعض مرة أخرى. الأصدقاء يشاهدون الفيديو كاملاً، ولكن قبل ذلك لدي طلب منك. إذا كانت جديداً في الفيديو، فيرجى إعطاء إعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. من ناحية أخرى، تقنع موجو غوليج بالزواج منها، لكنها تنفي ذلك لأنها مضطرة للخروج للعمل. يقنع هيوما ويوكيت أن تأخذ شانم إلى نيويورك للعمل حتى تتمكن من الابتعاد عن الحياة. ما رأيك؟ في الرجاء إبداء رأيك، وحتى ذلك الحين اعتني بنفسك.